ابراهيم اربال يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل الو. الو. الو، السلام عليكم. السلام. لقيت l'annonce تاعك في انترنت. اه، انا. اللي كتبع التندات. اه. شحال عندك؟ من ثلاثة. بصح هذيك ما فهمتش شنو هذوك تاع les pancartes publicitaires، هذيك ما فهمتهاش انا. les panneaux. les panneaux، كيفاه les panneaux؟ كيفاش؟ كيفاش تبيع les panneaux؟ ما فهمتش، panneaux publicitaires. عندي ثلاثة اللي راهم تما مبينين، راني صورتهم، هذوك راني نبيع فيهم معاهم. لا لا، فهمتك، بصح هذوك نديهم كيفاش، بكوارتهم ولا كيفاه؟ كوارتهم. ايه، parce que أنا باش ندي panneau، باش يجي يدير عندي واحد، كاش واحد يدير عندي publicité يخلصني، لازم يدوموندي les كوارت تاع les panneaux. première fois سمعت هذه تاع كوارت، على بالك. لا لا، دوكا panneau publicitaire دوكا ماشي هكذاك برك، لازم autorisation من عند البلديه، لازم autorisation من عند la ولاية باش دير panneau publicitaire، ماشي هكاك برك، ولا ماذا بيا نشري panneau. ما زيدنا علم جان، راني نتعلم، راني نسمع من عندك. زيد، نعم. يعني نفهم فيك انا ماذا بيا. انا نتفاهموا، انا نتعلموا. وانا ماذا بيا نشريهم عليك، وهذه حاجة مليحة ويعطيك الصحة. ولكن انا باش نبروتيجي روحي، on sait jamais هذه الدنيا. لكن نجيب واحد يدير عندي في publicité في ال panneau هذاك، يدوموندي لي، قال لي اخويا، قال اعطيني كوارت تاعك تاع ال panneau هذايا. ما عنديش كوارت، زيد. زعفت حبيبنا. زعفت يا زين، قبل ما تهدر سقسي مليح. انا درتهم، ما درت لا ورق لا والو. première fois سمعتها. ما انت كي تحل حانوت تجي دير تيندا، تروح دير autorisation، ما ديرش autorisation؟ لازم autorisation. عندك registre. ما عنديش كوارت تاعهم خو، راني نبيع فيهم هكذاك au noir، كيما راهي الجزائر كاع au noir، نتبعو هكذا. يا خويا والله زعفت عليا، اسمح لنا الا زعفت عليا. لا لا، اسمح لي انت، parce que جاتني bizarre. حياتي كاع صنعه، 40 سنة صنعه، la première fois سمعتها هادية، كي تبيع panneau نتايا كوارت، la première fois سمعتها. انا هذيك اللي راني شغل. انا ما بالك انايا. انا حبيت ندير dossier باش نشري les panneaux publicitaires، قالوا لي لازم تروح تجيب. كان dossier كذب عليك، راه عند اللي يخدم les panneaux، قولوا دير les panneaux، يدير لك panneau، صلاة على النبي، هذا ما كان. الله يسلمك. واش الاخر ما كاش منها كاع هذه كاع. الله يا خويا، خلاص انا دوك نزيد نسقسي مليح ونشوف. سقسي سقسي خويا. تما انت دوك تبيع كاسكروطات، تروح دير انت واسمو، دير، ما كاش منها هذه، la première fois سمعتها. واسمو، خدمت bureau tabac، خدمت كاسكروت، خدمت، première fois سمعتها هذه autorisation، ما كاش منها كاع. كي يكون المحل ديالك عندك الارض، دير واش تحب فوقو كاع، autorisation. انا ديك النهار درت تيندا، الجار شكا بيا، قال لك لازم autorisation من عند البلدية. كاش منها كاع هذه كاع، كاش منها خو، يكذب عليك، بالك حبوا يغفلوك برك ولا ربي يعلم. الله. زيد سقسي مليح وشوف خو. هاي خلاص، نزيد نسقسي وخلاص. كاش منها، كيما انت خصك دير projecteur ولا climatiseur، لازم autorisation. bien sûr، قادر الجار يشكي بك. الجار؟ اه. كيفاش رزقك يشكي بك؟ بصح تجيني ولا. معليش، زيد سقسي مليح خو هكذا. ابراهيم اربال يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل.